أنا اسمي محمود يوسف. حاليا أنا أستاذ في كلية طب المنصورة. أنا معايا بكالوريوس طب المنصورة سنة 86، وبعدين ماجستير باطنة من طب المنصورة، وماجستير كارديولوجي من كلية طب بنها، ماجستير طب حرج من كلية طب اسكندرية، دكتوراه باطنة من كلية طب المنصورة، وحاليا بعد الدكتوراه قلب أخدت منها الجزء الأول ومسجل رسالة، ومعايا كمان دبلوم إدارة مستشفيات من أكاديمية السادات مدته سنتين. بسم الله الرحمن الرحيم. هنتكلم النهارده على الأوسكالتيشن إن كارديولوجي. أول حاجة في الأوسكالتيشن إن شاء الله أوسكالتاتوري أرياز. اسمع فين؟ الأوسكالتاتوري أرياز 5. أول مكان اللي احنا بنسميه مجازا الميترال اريا، ودي تمثل الايبكس اللي هي الليفت فيفس انتركوستال سبيس 3.5 انش من الميد لاين. وكنا مسمينها الميترال، ده مش صح. يعني لما تحب تكتب ريبورت لازم تقول اوسكالتيشن ات الليفت فيفس انتركوستال سبيس 3.5 انش، ما تقولش ميترال اريا. الاريا الثانيه الترايكاسبيد، ودي معظم الناس لما تيجي تقول له الترايكاسبيد اريا فين يقول لك عند الزيف ستيرنم، والكلام ده مش مظبوط. المفروض تقول ات لور ليفت ستيرنال بوردر، لور ليفت ستيرنال بوردر. اللي بعد كده البلمونري اريا. البلمونري اريا موجوده في السكند ليفت سبيس جاست بسايد الايدج اوف ذا ستيرنم. الفيرست اورتيك اريا هتبقى السكند رايت سبيس بسايد الايدج اوف ذا ستيرنم. السكند اورتيك اريا تحت البلمونري اللي هو يبقى الثيرد ليفت سبيس جاست بسايد الايدج اوف ذا ستيرنم. غصبا عن الانسان لما تقول فيرست وسكند انت بتميل للفيرست وتحس ان السكند دي يعني سكند هاند. الكلام ده مش مظبوط، التسميه تسميه تاريخيه. فانت الاريتين بالنسبه ليك مهمين. يبقى ده الاوسكالتاتوري ارياس 5. لما اجي اسمع بقى هعلق على ايه؟ رقم 1 هنعلق على الهارت ساوند. رقم 2 ادد ساوند. رقم 3 الميرمرز. يبقى انا لما اجي اقرا الاوسكالتيشن او اذاكره هيبقى في دماغي 4 عناوين. اول عنوان اوسكالتاتوري ارياز، ده ما ياخدش دقيقه في القرايه. وبعدين الثلاثه الاساسيين الهارت ساوند، الادد ساوند، الميرمر. هنبدا بالهارت ساوند. الهارت ساوند لما تيجي تتقرا نظري كويس الاول وبعدين تطبق على البيشن. يعني اول حاجه هنبدا بها الفيرست ساوند. الفيرست هارت ساوند لما نيجي نتكلم عليها نتكلم رقم 1 على الكومبوننت. الكومبوننت بتاعتها بنشبهها باكتر من حاجه محطوطه على تيبل، محطوط اطباق وكوبايات وحاجات زي كده، وبعدين حد معدي خبطهم فوقعوا ورا بعض. انا وانا قاعد بره بقول ده في حاجه وقعت، ما بقولش الكوبايات وقعت وبعدين المعالق وبعدين، لا، ده هي احداث ورا بعضها ودني بتلقطهم كصوت واحد. فالفيرست هارت ساوند نفس الكلام. مثلا لو تخيلنا ده الهارت، واحنا دلوقتي during systole during diastole. during diastole احنا عارفين ان الاورطه والبلمونري قافلين والميترال والتراكاسبيد فاتحين عشان البلد ينزل. اخر الدايستول الفنترك اتملى بلد، خلصت القصه. الميترال والتراكاسبيد يقفلوا، ادي 1. والهارت يكونتراكت 2 عشان يزق الدم في الاورطه والبلمونري 3. الثلاث احداث دول اللي هم فالفولار اللي هو كلوجر للميترال والتراكاسبيد، ماسكولار كونتراكشن للمصل، فاسكولار رش في بلد في الاورطه والبلمونري، دول هم الكومبوننت بتوع الفيرست هارت ساوند. ولكن انت ودنك بتلقطهم كصوت واحد. ثم السايت نسمع فين؟ يبقى الكومبوننت فاسكولار ماسكولار فاسكولار، احنا بنعرفها في ام في. طبعا الفيرست هارت ساوند انت عارف انها مسموعه على الهارت كله، انما انت لما تحب تعلق هتعلق على الميترال اريا والتراكاسبيد اريا. يبقى اللي عايز يعمل كومنت على الفيرست هارت ساوند يعلق على الميترال والتراكاسبيد. رقم 3 الكاركتر.
لو بيتش. لو بيتش يعني اجش زي صوت الرجاله كده. الانتنسيتي، الانتنسيتي عايزين نعرف ايه اللي بيزودها وايه اللي بيقللها. اللي بيزودها الميترال ستينوزس، وده عن طريق 4 ميكانيزم هنقولهم مع الميترال ستينوز ان شاء الله. رقم 2 شورت بي ار انترفال، دي نقولها. البي ار انترفال هي اللي من اول البي ويف، من اول البي لحد بدايه الكومبلكس او الار، دي اسمها بي ار انترفال. زي ما انتم شايفين تشمل البي ويف وتشمل الحته دي اللي هي اسمها بي ار سيجمنت. احنا عندنا في الاي سي جي لما نقول انترفال يبقى تشمل ويف وسيجمنت. الكلام ده يمثل ايه؟ لو انا جيت هنا بصيت على الاس اي نود تطلع منها الامبلس، ركز كده، تاكتيفيت الاتريوم فتعمل بي ويف، وبعدين تمشي عشان تروح للاي في نود، وبعدين البندل اوف هيس عشان تروح للفنتركل. ده الحته دي. فلو انت خدت من اول البي لاول الار ده بيمثل الكوندكشن للامبلس عشان توصل للفنتركل. خلينا فاكرين دي. لو انا جيت بقى ديورنج دايستول، ده فاتح والدم نازل بيملى الفنتركل. على اخر الدايستول الفنتركل بيكون اتملى دم، فالقصب كان عامل كده بيفلوتس على الدم، بيعوم كده، فلما يجي يقفل يمشي مسافه صغيره خالص. يبقى الانسان الطبيعي الدم بيملى الفنتركل فالقصب بيعوم، فلما بيقفل مسافه صغيره فالصوت الهارت ساوند بتطلع. لو انا فرضت ان الفنتركل ما اتملاش دم فالقصب مش هتعوم، هتفضل كده، فلما تيجي تقفل تمشي مسافه طويله فالصوت يعلى. لو فرضنا العكس ان القلب ملى دم كتير فعامت اكتر، لما تيجي تقفل تمشي مسافه صغيره. بالظبط زي ما يكون باب الاوضه فتحه صغيره خدت منه حاجه وقفلته، او هو مفتوح على الاخر ورحت زقه كده يترزع. فهنا لو انت قلت شورت بي ار انترفال، يعني ايه شورت بي ار انترفال؟ يعني التوصيل سريع ما خدش وقت. كون الامبلس نزلت بسرعه من الاتريم للفنتركل معنى كده ان الفنتركل هيبدا يكونتراكت، معنى كده ان ما كانش عنده وقت يملى دم، ده يسطول قصير. لما ما يملاش دم يبقى القصب مش هتعوم فترزع جامد فتبقى اكسنتويتد فيرست. يبقى اللي بيعمل اكسنتويتد فيرست هو الميترال ستينوزس وشورت بي ار انترفال. شورت بي ار لان التوصيل سريع فالفنتركل ما لحقش يملى دم فالقصب ما عمش. اعكسهم بقى يبقى لونج بي ار انترفال وميترال ريجيرج وكالسيفايد ميترال ستينوز. ميترال ريجيرج لان القصب اتدمر فما عادش بيعمل صوت، كالسيفايد اترسب كالسيوم في القصب ما بيتحركش فالفيرست تبقى ضعيفه. لونج بي ار نقولها تاني، لو لونج بي ار انترفال يعني زمن التوصيل طول، طب الامبلس واخده زمن طويل في التوصيل يبقى الفنتركل عمال يملى دم فالقصب يعوم فيقفل بحنيه تبقى ويك فيرست هارت ساوند. يبقى انا عندي لما احب اذاكر اقول الاكسنتويتد ميترال ستينوزس وشورت بي ار اعكسهم تبقى ويك فيرست هارت ساوند. بس هو كده. ليه بقى؟ لان بعد كده انت هتقول هنا في الاسباب الاكسنتويشن حاجات بتزود الفيرست والسكند، اللي هو ثين شيست وول، تشيلدرن، اكسرسايز، تاكيكارديا، دي حاجات بتزود الفيرست والسكند. هنا هتحط حاجات بتقلل الفيرست والسكند، اللي هي كانك بتحط حاجز بين السماعه وبين القلب، اللي هي سيكشست وول، امفيزيما، بلورال افيوجن، بريكاردال افيوجن. فيبقى القصه كلها لو انا عرفت دول هجيب دول، وبعدين بقيه الاسباب ثابته في الفيرست والسكند. يبقى لو انا جيت اذاكر الفيرست هارت ساوند او اراجعها وانا بقول قصادها السكند كنوع من التثبيت. سكند هارت ساوند اول حاجه الكومبوننت في الفيرست كانت في ام في، فالفولار ماسكولار فاسكولار، انما السكند فالفولار بس، كلوجر اوف اورتا اند بالمونري. وخد بالك ان الاوبننج ما بيعملش صوت، الباب لما يتفتح ما يعملش صوت، انما لما يتقفل يعمل صوت، فهو كلوجر. لو كلوجر مايترال وترايكاسبيد يبقى فيرست هارت ساوند، لو كلوجر اورتا وبالمونري يبقى سكند هارت ساوند. تاني حاجه المكان، السايت. هنا كنا قلنا مايترال وترايكاسبيد، هنا الاورطه العظيم هيتسمع على كل الارياز صوت قفلته، البلمونري على البلمونري اريا فقط. علشان كده المكان الوحيد اللي الاثنين كومبوننت بتسمعوا عليه هو البلمونري. الكاركتر هاي بيتش
مسرسعه. طب افرض انا وانا بذاكر اتلخبطت، يا ترى مين اللو من الهاي؟ افتكر ان الرجاله الاول وبعدين السيدات. المفروض الراجل الاول وبعدين الست، فالراجل لو بيتش والست هاي بيتش. الانتنسيتي احنا هنا قلنا مايترال ستينوز وشورت بي ار وعكسناهم، انما السكند ساوند علشان تقول انتنسيتي لازم تفهمها. ديورنج السيستول الفنتركل بيكونتراكت، بيعمل بريشر عالي 120 مثلا، فبيزق الدم هنا الاورطه فاتحه. طيب لما الفنتركل يبطل كونتراكشن البريشر فيها يقل، ينزل 0 او 5، بينما البريشر هنا ما زال عالي، قول 80 مثلا ولا 120 ولا حاجه، فالدم يرجع من العالي للقليل، ففي رجوعه بيقفل الفالف. يبقى الكلوجر بتاع الاورطه والبلمونري بيعتمد على فرق البريشر في الفيسل وفي الهارت، لان الدم هو راجع بيقفله. مثلا لو فرضنا ان في هنا اورتيك ستينوز، في حالات الاورتيك ستينوز الدم اللي خارج قليل، يبقى اللي هيرجع يقفل الفالف قليل، تبقى السكند ساوند ويك. يبقى ويك سكند بتحصل في الاورتيك ستينوزس والبلمونري ستينوزس. الفكره كلها انه طالما ستينوزس يبقى الدم اللي خارج قليل، يبقى البريشر قليل، ففي رجوع الدم عشان يقفل الفالف هيبقى قليل، فهيقفله بحنيه. اعكس بقى، يبقى هايبرتنشن، سيستميك هايبرتنشن او بالمونر هايبرتنشن. لو في هايبرتنشن البريشر هنا 200 والبريشر هنا 5، فرق رهيب، فالفالف هيترزع جامد. دايلاتيشن، لو انت عندك الاورطه عامل كده، الفالف لما يقفل صدى الصوت يخليه عالي، يبقى سيستميك هايبرتنشن، بالمونر هايبرتنشن، اورتيك دايلاتيشن، بالمونر دايلاتيشن، وبس. دول اللي احفظهم هنا، وهنا الاستينوزيس بس. طب وهتضيف ايه؟ الكلام اللي قلنا قبل كده، سنشس تول تشيلدرن اكسرسايز هايبر دايناميك سيركيوليشن. هنا هتضيف حاجز بلورال افيوجن انفيزيما وهكذا. المفروض ان انا لما اقرا اي حاجه برجع لمها تاني، فاقول الكومبوننت هنا في ام في، هنا في السايت، هنا مايترال ترايكاسبيد، هنا الاورطه على كل الاماكن، البلمونر على البلمونر اريا بس، لو بيتش هاي بيتش. طب وهنا الانتنسيتي المطلوب مني ان انا اقول مايترال ستينوزس شورت بي ار واعكسهم. المطلوب مني هنا اقول هايبرتنشن ودايلاتيشن، وهنا ستينوزس، وبعدين الاسباب المشتركه بتتقال. اهم كلمه في الموضوع ده تخلي بالك ان المايترال ستينوزس بيعمل اكسنتويتد فيرست، انما الاورتيك ستينوزس بيعمل ويك سكند، لان دي غلطه مشهوره. يبقى احنا قلنا كومبوننت وسايت وكاركتر وانتنسيتي، فاضل نقطه 5 اللي هي السبليتنج. هو في سبليتنج للفيرست والسكند، انما اللي اهم بالنسبه ليا هو السكند. فاحنا حاليا النقطه الاخيره في السكند ساوند سبليتنج اوف سكند ساوند. لو جينا نتكلم على السبليتنج بتاع السكند ساوند، هنبدا القصه من الاول. امبلس طالعه من الاس اي نود ونزلت للاي في نود، وبعدين تنزل في البندل اوف هيس، في الرايت بندل وفي الليفت بندل في نفس اللحظه. فلما تنزل في الرايت بندل والليفت بندل في نفس اللحظه، يبقى التو فنتركل جات لهم اشاره الشغل مع بعض، هيبداوا يشتغلوا مع بعض، يبقى ده البدايه، وهيزقوا نفس كميه الدم مع بعض، يبقى ده الشغل، يبقى البدايه واحده والشغل واحد. لو كانوا متساويين في القوه كانوا يخلصوا مع بعض، انما الليفت فنتركل اقوى من الرايت فهيخلص الاول، فيخلص الدم اللي زقه الاول، فالاورطه يقفل، وبعدين الرايت يخلص فالبلمونري يقفل. فنورمالي الاورطه بيقفل وبعدين البلمونري، بس انت ودنك بتلقطهم صوت واحد اسمه السكند ساوند. طيب عشان نفهمها، ايه رايك لو الاورطه قفل في مكانه والبلمونري اتاخر؟ البلمونري لما يتاخر ودني تلقطهم صوتين، ده اسمه وايد سبليتنج. فلما حد يقول لك كلمه وايد سبليتنج قول بالمونري، خلاص البلمونري اتاخر. طب هو اتاخر ليه؟ ليه البلمونري اتاخر عن الطبيعي في القفل؟ رقم واحد، انت قلت ان الاشاره بتجيلهم هما الاثنين بيبداوا مع بعض. ايه رايك لو الاشاره اتاخرت، الكهرباء اتاخرت؟ يعني ايه؟ يعني واحد عنده رايت باندل برانش بلوك، فالامبلس هتنزل للليفت ويبدا يشتغل، وبعدين تعدي بقى من السبتم تروح للرايت،
فالرايت اتاخر في البدايه فهيتاخر في النهايه، يبقى كهربته متاخره اللي هي رايت باندل برانش بلوك. رقم 2، انت قلت ان هم بيزقوا نفس الدم، ايه رايك لو في دم كتير جاي الناحيه دي، يعني عنده اي اس دي او في اس دي، فالدم اللي في الشمال جه في اليمين، يبقى شغل اليمين اكتر، يبقى جاي له دم اكتر فيتاخر في القفل. رقم 3، لو سكته ضيقه، ايه رايك لو عنده بالمونر ستينوزس، هل هيزق نفس كميه الدم في نفس الزمن؟ هياخد وقت اطول. علشان كده اللي بيذاكر يقول الوايد سبليتنج بالمونري. بالمونري اتاخر ليه؟ 3 كلمات: كهربته متاخره، جاله دم كتير، سكته ضيقه. ده اسمه وايد سبليتنج. تعالى نعكس كده، ايه رايك لو البلمونري قفل والاورطه المره دي هو اللي اتاخر لدرجه انه جه بعد البلمونري؟ ده عكس الطبيعي، فنقول عليه ريفيرسد سبليتنج او بارادوكسيكال سبليتنج. لو حد قال كلمه ريفيرس سبليتنج انا هقول اورطه. احنا كنا بنقول وايد سبليتنج نقول بالمونري، الريفيرس تقول اورطه. ماله الاورطه؟ اتاخر في القفل. اتاخر ليه؟ نفس الكلام، كهربته متاخره بس يبقى ليفت باندل بقى، جاي له دم كتير يبقى بيتا اندكتس، او سكته ضيقه اورتيك ستينوز. فالسبليتنج هم 3 كلمات: كهربته متاخره، جاي له دم كتير، سكته ضيقه. دول احفظهم. وبعدين لو كان وايد سبليتنج يبقى انت بتتكلم على البلمونري على الرايت، لو كان ريفرس سبليتنج يبقى انت بتتكلم على الاورطه او الليفت سايد. طيب كلينيكال بقى، انا كلينيكال هسمع السبليتنج على البلمونري اريا لان الاورطه بتسمع عليها والبلمونري عليها. الانسان الطبيعي بسمع لب ضب، فيرست ساوند سكند ساوند. في حاله السبليتنج بسمع لب ضرب. يبقى اللي عايز يسمع سبليتنج يهمل الفيرست ويركز على السكند ضرب. السؤال بقى، دي اورطه وبعدين بالمونري يعني وايد، ولا ده بالمونري وبعدين اورطه يعني ريفرسد؟ ودني مش هتعرف، ما تعرفش تفرق. افرق ازاي بين الوايد والريفرسد؟ اقول للعيان خد نفس انسبيريشن، مع الانسبيريشن الشيست يبقى نيجاتيف فالفينوس ريتيرن بيزيد، يبقى انت كده كترت الشغل بتاع الرايت سايد فالبلمونري يتاخر. يبقى اي انسان طبيعي بياخد نفس بيأخر البلمونري. تعالى هنا بقى قول لي ده ياخد نفس اللي هو الوايد، البلمونري هيتاخر يبقى السبليتنج زاد. ده لو خد نفس البلمونري هيتاخر، السبليتنج يقل او يختفي. فالوايد بيبقى مور وايد، انما المقلوب بتعدل، الريفرسد بيختفي. يبقى احنا قلنا فيرست ساوند وسكند ساوند، كومبوننت، السايت، الكاركتر، الانتنسيتي، وبعدين خدنا السبليتنج بتاع السكند لخصناه في 3 كلمات: كهربته متاخره، جاي له دم كتير، سكته ضيقه. فاضل الثيرد ساوند والفورث ساوند. اللي بيسرح وهو بيذاكر يقول لي لنفسه اول حاجه قلتها اوسكالتاتوري ارياز 5، وبعدين بدات اتكلم على الهارد ساوند، وفاضل لي الادد ساوند والمرمر. الهارد ساوند في ثيرد ساوند وفي فورث ساوند. ديورنج دايستول دم بينزل من الاتريوم للفنترك، 70% من الدم بينزل بتاثير الجرافيتي، و30% بينزل باي اتريال كونتراكشن. ال 70% اللي بينزلهم بيعملوا فايبريشن للول اوف ذا فنتركل، يهزوه يعمل صوت اسمه سير ساوند. ال 30% اللي بينزلوا باي اتريال كونتراكشن بيهزوا الفنتركل يعملوا صوت اسمه فورس ساوند. فالقضيه سهله، الاثنين بيحصلوا في الدايستول. نزوق الكلام بقى، نقول السير ساوند الميكانيزم بتاعها فايبريشن اوف وول اوف ذا فنتركل باي ذا بلاد باسنج من الاتريوم للفنتركل. طب ودي فايبريشن للوول اوف ذا فنتركل باي اتريال كونتراكشن. فمنطقي ان السير ساوند في اول الدايستول، الفورس ساوند في اخر الدايستول، ال 30%. فالسير ساوند لها اسم تاني بروتو دايستوليك ساوند في اول الدايستول. اس 4 اسمها بري سيستوليك ساوند لانها في اخر السيستول. يبقى ده الميكانيزم بتاعه. السير ساوند سببها 3 اف، هي سيردو 3 اف: فيسيولوجيكال في الاطفال، فلابي مايوكارديوم زي الهارت فيلير، او الفلو اوف بلاد من فوق لتحت زاد. مش انت قلت ان هما بالدم اللي نازل الفلو زاد؟ مثال اي اس دي، اي اس دي الدم بيعدي من الليفت للرايت مع الدم اللي جاي من الكافا سيستم بقت كتيره،
تنزل تهز الفنتركل تعمل اس 3. بس خد بالك احنا على الرايت، يبقى تسمع على الترايكاسبيد. مايترال ريجيرج، في المايترال ريجيرج الدم بيرجع كده، ومع الدم اللي جاي من هنا بقت كتيره، ينزل يهز الفنتركل يعمل اس 3. بس احنا في الليفت يبقى على المايترال. يبقى هي 3 اف فيسيولوجيكال، في لابي مايوكارديوم، في لو اوف بلاد، واسم الدلع بتاعها بروتو دايستوليك. طب اس 4، اس 4 اسمها بريسيستوليك، وهي بتحصل نتيجه الاتريال كونتراكشن اللي بيزق 30%. فاسبابها 4، هي اس 4 وهم 4. سترونج اتريال كونتراكشن، رابيد اتريال كونتراكشن، ايرلي اتريال كونتراكشن، مايوكارديال انفاركشن. سترونج اتريال كونتراكشن في حالات اورتيك ستينوزس او سيستميك هايبرتنشن، بالمونري ستينوزس او بالمونري هايبرتنشن. طبعا الليفت يبقى على الميترال، الرايت يبقى على التريكازم. ازاي بقى؟ لما يكون في ستينوزس او هايبرتنشن هيحصل هنا هايبرتروفي، فالبريشر جوه الفنتركل عالي، فياخد ال 70% ويفضل ال 30%. عشان ياخدهم لازم يجبر انه ياخدهم، لان هو البريشر فيه عالي، فالاتريم بيكونتراكت جامد فيعمل اس 4. الميوكاردال انفارشن نفس الكلام، لما يحصل انفارشن هنا جرح، اي واحد بيتجرح من ضمن علامات الانفلاميشن ليميتد موفمنت. فالانسان الطبيعي الدم لما بينزل للفنتركل بيكسباند، هنا الفنتركل فيه جرح، فيه انفاركشن، فما فيش اكسبانشن، يقول عليه انكريز ستيفنس، فالاتريم اضطر يكونتراكت جامد فيعمل اس 4. فسترونج اتريال كونتراكشن وميوكاردال انفاركشن شبه بعض. رابيد اتريال كونتراكشن في حالات الهايبر دايناميك سيركوليشن. فاضل ايه؟ ايرلي اتريال كونتراكشن. عشان نفهم الايرلي اتريال كونتراكشن، انا عندي الاتريم بيكونتراكت الاول يعمل اس 4، دي قلناها، وبعدين الفنتركل بيكونتراكت يعمل اس 1، لان اس 1 كانت في ام في من ضمنها الكونتراكشن. يبقى انا بسمع اس 4 او بتحصل اس 4 وراها اس 1. لاحظوا ان في اسباب اس 3 كان في فيسيولوجيكال، اسباب اس 4 ما قلناش فيسيولوجيكال، ما بتسمعش نورمالي. ليه؟ لانها لازقه في الفيرست، لدرجه ان بعض الناس بيقول الكومبوننت اوف فيرست هارت ساوند في ام في واس 4 لانها لازقه فيها. يبقى اوعى تقول في اسباب اس 4 فيسيولوجيكال، الكلام ده خطا. طيب نركز كده، ايه رايك لو الامبلس طلعت من الاس نود اكتيفيت الاتريوم كونتراكت فعمل اس 4؟ المفروض بقى تنزل للفنتركل. ايه رايك لو هي خدت مسافه طويله على ما توصل للفنتركل؟ ايه مسافه طويله دي؟ لونج بي ار انترفال، ما احنا لسه قايلينها. فالفنتركل بدا يشتغل متاخر فعمل اس 1، شبه السبليتنج كده. فاس 4 حصلت وبعدين اس 1، فتسمع دي وتسمع دي، فدي اسمها لونج بي ار انترفال. احنا قلناها ايرلي اتريال كونتراكشن عشان القافيه بس، سترونج اتريال، رابيد اتريال، ايرلي اتريال. انما الحقيقه هو الاتريوم كونتراكت في مكانه، الفنتركل هو اللي اتاخر. فايرلي اتريال كونتراكشن ده في لونج بي ار انترفال. لونج بي ار انترفال معناها ان الاتريوم كونتراكت عمل اس 4، انما الامبلس اتاخرت في النزول للفنتركل فعمل اس 1 متاخر، فاتفصلوا عن بعض. يبقى لحد دلوقتي احنا قلنا فيرست هارت ساوند، سكند هارت ساوند، ثيرد هارت ساوند، فورث هارت ساوند، وبعدين فيرست، وهكذا. المسافه بين الفيرست والسكند سيستول، بين السكند والفيرست الجديده دايستول. وزي ما قلنا الثيرد بتحصل في الاول فسميناها بروتو دايستوليك ساوند، الفورث بتحصل في الاخر فسميناها بريسيستوليك ساوند. يبقى لحد دلوقتي قلنا اوسكالتاتوري ارياز، وبعدين الهارت ساوند 4. النقطة الثالثة ادد ساوند. الادد ساوند 7، نقسمهم اتنينات. اول اتنين